السلام عليكم. الاصبع الزنادي او تريجر فينجر عباره على انك الصباع بتاعك بيتني مثلا ويبدا يثبت في وضعيه معينه مش راضي يتفرد، ولما بيجي يتفرد بيعمل صوت وتحس انه اتفرد مره واحده. هكلمك النهارده ان شاء الله عن اعراض المشكله دي واسبابها وايه وسائل العلاج بما فيها التمارين اللي تقدر تعملها في البيت والحاجات اللي تقدر تعملها سواء وانت نايم تلبسها وانت نايم او. تعرف كل ده ان شاء الله النهارده على مدار الحلقه. معاك دكتور احمد الشامي، دكتور علاج طبيعي. ولو انت اول مره تشوفنا ما تنساش تعمل لايك، نفس الكلام اللي بقوله لك كل مره، اللايك هو مثابه شكرا اللي انت بتقدمها لي. مبدئيا بالنسبه للاعراض، بلاحظ تصلب في الاصابع خاصه لما بتصحى من النوم. بتسمع صوت طقطقه في الصباع لما بتيجي تفرده، بيبقى ثابت، تيجي تفرد تسمع صوت الكليك او البوب ساوند، صوت الصوت او صوت الطرقعه. بالاضافه انك بتبدا تحس بالم في البيز بتاعت الصباع اللي فيه المشكله. انا عندي الصباع اخره من تحت، بدايه لما تيجي تشوف كف الايد بدايته من تحت هنا، دي البيز بتاعت الصوابع او قاعده الصباع اللي بيكون فيه مشكله، القاعده بتاعته بتبدا تحس بالم فيها. ممكن يكون في صباع واحد، في صباعين، ممكن يكون في ايد واحده، او ممكن يكون في الايدين، بيختلف من شخص لشخص. وهنا هقول لك نقطه، لو بدات تحس ان مكان الالم الصباع نفسه سخن وملتهب كمان، على طول بتتوجه للرعايه الطبيه او للدكتور فورا، لان ده احيانا بيكون ناتج من عدوى. طيب جميل، ايه سبب المشكلة اصلا؟ الفكرة كلها ان العضلات بتاعت الجسم كلها علشان تبدأ يحصل فيها حركة، العضلة نهايتها من هنا وتر وبدايتها من هنا وتر. فانا عندي الصباع نهايته وتر وبداية العضلة وتر، وليكن ايا كان المكان. الفكرة كلها ان لما يبدأ يحصل حركة كتير في الاصابع بيبدأ يحصل لي اختناق او يحصل لي التهاب او يبدا يحصل لي خشونه او تعيق الوتر او التندون ده انه يتحرك بسلاسه زي الاول، فتبدا تحس ان الصباع ماسك شويه مش راضي يتفرد بسهوله. طيب ايه عوامل الخطر او الريسك فاكتور او الحاجات اللي وجودها مش اسباب ولكن بيزود من احتماليه الاصابه؟ الناس اللي بتشتغل بايديها معظم الوقت، زي الناس اللي بتشتغل نجار مثلا بيمسك شاكوش معظم الوقت بيستخدم ايده فتره طويله، الناس اللي عندها مشاكل صحيه معينه زي مرض السكر. وهنا هديك جمله مهمه، السكر لوحده مش مرض. انت لو متابع بعلاج، متابع بانسولين، متابع باي شكل من الاشكال، فالسكر هيكون منخفض باذن الله بشكل كبير، وبالتالي مشاكله بتكون اهدى شويه. انما الناس اللي لا بتاخد علاج ولا بتاخد انسولين وسايبها هاي كده معظم الوقت وعالي، بيبدا يحصل لها مشاكل كتير جدا بما فيهم المشكله اللي احنا بنتكلم عنها. بالاضافه للنوع او الجنس، فالستات اكتر عرضه للاصابه بالتريجر فينجر او في المشكله دي من الرجاله، او بعد الجراحات خاصه جراحه تسليك الاوتار في متلازمه النفق الرسغي. كنا عملنا 3 حلقات كاملين شاملين وافيين عن النفق الرسغي، ازاي العمليه، تمارين، هسيب لك بلاي ليست كامله عن المواضيع دي. احيانا بقى الناس اللي بتعمل تسليك اوتار او عمليه بيكون من المضاعفات بتاعتها او من الريسك فاكتور، الناس اللي بتعمل عمليه خاصه في اول 6 شهور بعد العمليه ممكن تحصل لهم المشكله دي. طيب جميل، ايه بقى العلاج؟ العلاج هنا هنمشي في كذا شق. اول حاجه الادويه، بناخد ادويه لو مضاده للالتهابات مثلا، لو في التهاب في المكان اللي فيه المشكله بتقلله. وطبعا بنأكد والناس كلها عارفه ان ده تحت اشراف الطبيب البشري، لا اخصائي علاج طبيعي هيفيدك في نقطه الادويه ولا صيدلي هيفيدك بنقطه الادويه. الطبيب البشري فقط هو اللي هيحدد لك الادويه ويحدد لك الدوز او الجرعه وتاخدها امتى وقد ايه. بالاضافه بقى الحاجات اللي انا اعملها في البيت، اولا الراحه، الريست، انك مثلا لو بتشتغل قلل شغلك شويه، شغال مثلا النهارده لا خد ريست يوم ولا حاجه يومين، بحيث تقدر تقلل الحركه وتحد من الحركه. بالاضافه انك هتلبس سبلنت او جبيره مخليه الايد مفروده بالشكل ده، خاصه وانت نايم او فتره الليل، هي اسمها جبيره النوم، بتتلبس وانت نايم وبتخلي الايد مفروده بالشكل ده على قد ما بتقدر. بتلبسها مثلا 6 اسابيع، ولكن طبعا بتختلف على حسب الحاله. ثالث نقطه حقن الكورتيزون، وهنا هقول لك نقطه، الكورتيزون بيلغي الالم بشكل كبير. في بعض الناس بالالم بيختفي لمده سنه او 2 كمان ولكنه بيرجع، فلضمان عدم الرجوع انك لما تحقن كورتيزون لازم تفولو او تتبع الحقن بتمارين او بعلاج طبيعي. فالعلاج الطبيعي مهم بعد الحقن علشان المده تكون اطول من كده. طيب لو انا مريض سكر، لا الكورتيزون ما بيكونش فعال بشكل كويس معايا، فحقن الكورتيزون مش مع الناس اللي عندها السكر. طيب جميل، ايه بقى رابع نقطه؟ التمارين.
التمرين الاول، هنفترض ان انا عندي المشكله في الايد اليمين مثلا بالشكل ده. ايدي صباعي الكبير ده بيبدا يلمس الاربع اطراف بتوع الاربع صوابع التانيين بالشكل ده ويرجع. 2 3 6 7 8. جميل. بتعمل الموضوع قد ايه؟ من 10 ل 12 مره، من 3 ل 5 مرات في اليوم. التمرين الثاني هو بيستهدف الاربع صوابع من غير الصباع الكبير. الاربع صوابع بالشكل ده زي ما هم بيبداوا يميلوا بالشكل ده ويطلعوا. انا مش بعمل كده، لا، لحد هنا بس. بنعمل الموضوع قد ايه؟ من 10 ل 12 مره، من 3 ل 5 مرات في اليوم. التمرين الثالث هو عباره على انك هتقفل ايدك كلها بالشكل ده، والصباع الخامس بيقفل من بره. وبنعمل الموضوع ده قد ايه؟ من 10 ل 12 مره، من 3 ل 5 مرات في اليوم. التمرين الرابع وهو عباره عن انك الصباع الكبير الثumb بيبدا يروح لصباع كده ويلمسه من فوق لتحت، الصباع الصغير ويجيبه للاخر، الصباع الثاني ويجيبه للاخر. لو تاخد بالك من التمرين ده، الفكره ان انا بروح للصباع، هو كده الصباع متني، فلما تيجي تمشي عليه كده بيبدا يتفرد على قد ما بيقدر. ونفس الكلام تعمل الموضوع ده من 10 ل 12 مره، من 3 لا خليه مرتين بس، وهياخد منك وقت كبير، فنعمله مرتين بس في اليوم، مش 3 أو 5 مرات. التمرين الخامس هو ان احنا هنفرد صوابعنا لبره. انا ايدي مضمومه تفتح لبره. تعمل الموضوع ده زي ما قلنا من 3 ل 5 مرات في اليوم، المجموعه الواحده من 10 ل 12 مره. التمرين السادس وهو عباره على ان انا بمسك الصباع بقى اللي فيه مشكله، وليكن انا عندي المشكله في الصباع ده، تمام؟ هو ده الصباع اللي فيه مشكله وبيبقى اخره كده، ولما يجي يتفرد بيعمل الكليك. بنبدا نشتغل عليه لوحده عن طريق ان انا بمسك الصباع هو وببدا انزله لتحت جامد جامد للاخر خالص كده. ركز معايا لاخره ازاي. تثبت شويه مثلا وتبدا ترجعه للاخر خالص وتفرده، وترجعه تاني لتحت وتفرده. وبتعمل الموضوع ده بالشكل ده من 3 ل 5 مرات في المجموعه، من 3 ل 5 مرات في اليوم. بالنسبه للجراحه، وهي عباره على ان انا بفتح في مكان معين في الايد، وليكن هنا هتبدا تشوف معايا الفيديو الحالي، انا فتحت وبتبدا تقطع او تعمل تسليك للوتر اللي فيه مشكله علشان يبدا يتحرك بسهوله. نهاية لو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس علشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. كان معاك دكتور احمد الشاي. ما تنساش تتابعني على الانستجرام، ما تنساش تدعمني باي شكل من الاشكال، وهو اللايك ومثابه شكرا اللي انت بتقولها للمحتوى. لو وصلت لحد هنا قول لي تحت في كومنت انا من الابطال اللي وصلت للاخر. خلينا كده نشوف كام بطل هيستنى لاخر الفيديو. بس كده، سلام عليكم.